بتعرف ليه جبت لك اياها؟ ليه؟ هي جبت لك اياها لاني صايم، وهذا مفطر، هذا مفطر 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 دم يا بياع السم. لا يا الله، لك تعال يا بابا، تعال شوف كيف عم يتخانقوا. هدول كلياتهم لك لاني انت صايم حبيبي انت. كمان. حبيبي طلعي طلعي. يا خلودة، لك ليش هيك؟ شو عم تعمل؟ عم يشهيني. يا هيك عم تساوي ماما؟ لا بدي اشرب، روح خلودة، روح من هون. لك شوفوا، لك كأني عم احكي معه. طيب والله طيب طيب فراس كتير طيب، يا ريحته مع طيبة. خلودة خلودة، شو عم تعمل هون؟ بسمم. شو؟ بسمم. عم تشمم؟ شو يعني؟ عم بسم ريحته. عم تشم ريحة الفريز؟ ايه. إيه لك ماما، ما بصير تشم ريحتهم، خلص حطهم وكلهم كلهم، يلا ما بصير تشم الريحة. ماما ليش هيك عم تعمل؟ هات. خليك قاعد هون وعم تاكل، اوعك تروح على الغرفة يلي فيها بابا وجودها، بعدين بشموا ريحة الفريز بيشتهوا عليه كتير. حرام هن صايمين من شان جود. Okay. حرام جود صايم، اوعك تروح لعندهم وتاكل قدامهم فريز ها. ايه. بعدين اذا اخذت الفريز ورحت اكلت قدامهم رب العالمين بيحرقنا بالنار، لانه نحن شو بنكون عم نعمل؟ عم نشهي الصايمين. Okay. Okay ماما؟ Okay. Okay يلا خليك هون عم تاكل الفريزات. خليني روح على جود وحنا صايمين واكل قدامهم ايه واعمل وضل اكل واعمل فيهم مقلب وساحيهم. خلودة سم سم سم، خلودة الثعبان لا بحال محمام نور لا لا ممنوع اكل قدامي بابا، انا مين حلقت؟ لا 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 يلا لا لا انا صايم، اعطي كل كل ما بدي اعطي بفرد اكل ما بدي. شوفي شوفي ليش هيك عم تعيطوا؟ اللي خلودة تطعميني فليش. يا خلودة، لك ليش هيك عم تعمل؟ مو قلت لك لا تجي تاكل قدامه حرام؟ صحيني. عم شهي؟ ايه. يا خلودة، بكره رب العالمين رح يحرقك بالنار، ليش هيك عم تاكل قدامه فريز؟ خلاني اكل. خلودة طلع فيني، احكي معي، ليش هيك عم تاكل قدامه فريز؟ بكره رب العالمين رح يعاقبك ويحطك بالنار. مو حرام اخوك صايم؟ ما بدي كل. حرام ما بصير. قوم من جنبه، يلا خليه صايم هو. قوم يلا، قوم ماما قوم، ما بصير. يا حرام عليك يا خلودة، ليش هيك عم تعمل باخوك؟ انا نحن حمفطر. خلص ماما لا تزعل، هلا بس يقدر رح اجيب لك احلى فريزات وطعميك هن. هاي سمير عملت مقلب بدود. هلا هلا راي عند بابا شو اعمل مشان اعمل فيه مقلب. جيب موزة وصحية موزة. هلا راي جيب موزة وشوف شو بصير معنا. لك يلا دخل الجول، دخل. بابا بابا شلونك؟ اهلين خلودة، اهلين حبيبي، انت مفطر؟ ايه سمينا موزة. شماك الموزة؟ انا صايم. عادي. شلون عادي؟ انت مفطر، انت مفطر مفطر يا دم يا بياع السم، ليش مالك صايم انت؟ هي جود صايم وانت مالك صايم. عادي انا اني انا صغير اني. لا انت مالك صغير، انت عمرك كبير. لا. وكمان انت صغير بتروح بتفطر عزي، ليش عم تفطر قدامنا؟ حيت. ما بصير. بابا سم سم. لا ما بدي اشم، شمها انت. سم سم سم. ما بدي. سم سم. ما بدي، ما بدي اشم. سم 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 سم. ما بدي. روح يا ماما. يلا يلا. تعال شوفي خلودة. لخير شو بو خلودة كمان؟ طلعي حبيبي، طلعي طلعي. يا خلودة، لك ليش هيك؟ شو عم تعمل؟ عم يشهيني. يا الله يا خلودة، كم مرة قلت لك ممنوع تاكل قدام البابا وجود، ليش هيك عم تعمل فيهم؟ ما بدي ما بدي، روح عني. خلودة طلع فيني، ليش هيك عم تعمل اليوم؟ مو حرام عليه، الله بده يدخله النار. مو قلت لك حرام تفطر قدام البابا وجود؟ قال هو صغير قال. هلا انك مفطر امنا وصدقنا، بس ليش هيك عم تاكل قدامهم؟ قوم يلا قوم. احسن منك، روح. ما بعرف خلودة. هلا بدي اروح، بتعرف ايش بدي اعمل؟ رايح على السوق انا اجيب له لعبه لجود لاني صايم وما اجيب له لعبه لخلودة. ما بعرف خلودة كمان من شوي. بابا رايح يجيب لدودو لحمة وأنا ما إلي، خليني أبرك قدام دودو ويجيب لي لحمة. خلودة تصحيني تاني مرة، خليني آكل. أنا صايم. لا أنا صايم. لا أنا ماما هيسيب، بدي فرط معها. أنا صايم والله، أنا ماما هيسيب. لو شوف ماما هيسي والله. لو والله ماما هي. يا جود يا جود حبيبي، انت شوف شو جبت لك. هاي تعرف ليش جبت لك اياها؟ ليه؟ هاي جبت لك اياها لاني صايم وهذا مفطر، هذا مفطر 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 دم يا بياع السم. هاي جبت لك اياها لاني انت صايم. روح روح، ما بدي اعطيك، روح. لا ما بدي، روح روح، ما بروح، روح يلا، روح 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 يلا. هاي لجود، يلا روح روح يلا. هاي لحبيبي جود. هاي لمين؟ كل ما بتصوم انت يا جود بدي اجيب لك لعبه، كل يوم بتصوم بدي اجيب لك لعبه، okay؟ okay. وهذا المفطر مفطر دم ما راح نجيب له ولا شيء. هاي قنبلة يعني. هاي قنبلة وهي مسدس، هاي باروده وهي مسدس، وهذاك المفطر مفطر ما راح نجيب له شيء ابدا. هي الك، ماشي؟ لك خدها. ياي دودي دبلو لعبة لبابا ما دبلي. هاي التفاحة، خليني اروح الصحية. خلودة صعب التابع، حرام عليك، بعد عني. ما بدي ما بدي بعد عني، ما بدي له، ما بدي، بعد بعد، ما بدي، أنا صايم. ماما. ايه ماما، شو يا ماما؟ ليك خلودة شو اكل التابي. لك يا الله يا خلودة، شو بك اليوم؟ ليش هيك عم تعمل؟ شو عم يصير معك؟ خلص قوم عن اخوك، حرام عليك صايم. ليش هيك عم تعمل؟ لا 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 تتقاتلوا، لا تتقاتلوا. خلودة اتركه. لك لا لا يا الله، لك تعال يا بابا، تعال شوف كيف عم يتخانقوا. يا الله. شو؟ استحيني بالتفاحة. تاكل تفاحة؟ ايه خليني اكل. اكلت؟ لا. انت عم تشهي على التفاحة؟ ايه. انت رزيل انت. هو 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 كبينا هي التفاحة، ما بدنا ناكلها، نحن صايمين. قوم روح عند اهلك، يلا روح روح يلا روح. بتعرف ايش بدي اعمل فيه؟ بدي اجيب اعطيك مصاري وما اعطيه. تمام. رايح اجيب اعطيك مصاري وما اعطيه لاني انت صايم. تعطيه مصاري. ياه دود، الا لا بابا اعطيني مصاري حبة بحبة. لا حبة. اللي مو صايم، انا صايم ما اكل شيء له. لكن صوم حبة. لا لا صوم حلا، صوم حلا. لا ما بدي انه اعطيك مصاري. لا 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 اعطيني مصاري والله، هلا صوم بس اعطيني مصاري. جود جود حبيبي جود، جبت لك المصاري، رحت سحبت من البنك عشان تاخذهم هدول كلياتهم الك. روح انت مفطر، الصايم بقى روح من هون، من هون انت المفطر. ما في هدول كلهم لجود حبيبي، خذ هدول، هدول كلياتهم الك. إيه لاني انت صايم حبيبي، انت صايم. الصايم وين بيفوت؟ التلة. والمفطر؟ يلا روح، يلا روح عند امك، يلا روح عند امك، يلا روح. يا مفطر يا دم يا بياع السم، يا مفطر يا دم يا بياع السم. هاي المصاري كلهم لجود. إيه. ما راح نعطيه شيء لخلودة، okay؟ هدول تشتري فيهم بعد الأذان. يلا. ياي بابا اعطاني كل مصاري. ياي ياي. هاي كاسة عصير وروح صحي لبابا، عمل فيها مقلب وخليه يستهي وهي صايم. لك يا مرة جيبي لي هاي القصاصة خليني اقصها. بابا سنونة. ماني منيح كمان. انت صايم، ما بعرف انت شلون. لا ما بدي اشم. نعم بعيونك، عيب عليك. ما بدي اشرب، انا صايم صايم حرام، ما بدي اشرب. انت مفطر. لا ما في شلون عادي، حرام. مو حرام. لا حرام، روح من هون ولك روح. يا ماما تعال شوفي خلودة والله عذبنا. يلا يلا شوفي كمان، هلا شوفي. طلعي طلعي شو عم يشربني، طلعي. يا خلودة ما بعرف، ما بعرف انت كيف اليوم، ليش هيك عم تعمل معه؟ شهانا وعم شهينا ونحن يا صايمين. حرام عليك يا خلودة، رب خلينا العالمين نفطر. رح يزعل منك. حرام يا خلودة هيك تعمل، ليش هيك عم تساوي ماما؟ ما بدي اشرب، روح خلودة روح من هون. لك شوفوا لك كأني عم احكي معه. روح روح عم يشهينا هذا، عم يعمل فينا مقلب، روح من هون يلا. صار له من الصبح عم بيجي لعند جود وبيجي لعندي وبيشهينا ونحن صايمين. ما بعرف والله اليوم اول مرة هيك بيعمل، ليش هيك عم يساوي ما بعرف. مفطر مفطر دم يا بياع السم. ما بعرف ليش هيك عم يعمل اليوم. جود جود، بتعرف يا جود؟ لازم نحن نخلي خلوده يصوم. بتعرف لازم ننصحه، ما بصير هيك نعيط عليه، هو ما له عرفان ايش القصة. لان هلا بننصح له وبننصحه لازم نخليه يصوم كل يوم. كل يوم نعطيه لعبة، نعطيه لعبة ونعطيه مصاري. يلا خلودي خلودي تعال تعال خلودي حبيبي شلونك؟ تعرف شغلة؟ انت لازم تصوم. تعرف ليش؟ مشان الله يدخلك على الجنة، صح؟ لأن اللي بيفطر وين الله بيدخله؟ بالنار. بدخله على النار، ما بصير، لازم تصوم. انت ما بصير تيجي تشهينا حرام وكذا، وجود طلع جود صايم وانت مفطر، ما بصير هذه الحركات، صح ولا لا؟ صح. اذا بتوعدني، اذا بتوعدني انه تصوم بكره بجيب لك لعبه مثل هي. وانتي بدي صوم. قول للمتابعين okay بدي اصوم. وانتي بدي صوم. وعد؟ وعد. يا متابعين اذا صام خلوده بكره بدي اجيب له لعبه واعطيه مصاري. هي. اذا صمت بدي اعطيك مصاري واجيب لك لعبه. ماشي يا جود؟ ماشي بابا انا اسف. حبيبي انا سامحتك. انت سامحته كمان؟ ايه وجود سامحه كمان، وانتم سامحوه يا متابعين. واذا عجبكم هيك فيديو وهيك لازم العالم كلها تصوم، لا تنسوا حطوا لنا like وكده، ومنشوفكم بفيديو. جديد. سلام.